دونك بالنسبه دوزيامون غادي نشوفوا لي كريتير. داكوغ بالنسبه لي كريتير عندنا 3. غنشوفوا كريتير دو ريمان، داكوغ وغادي نشوفوا l'équivalence وغادي نشوفوا changement de variable. Changement de variable. D'accord, donc غادي نبداو premièrement باش بريمان. D'accord, premièrement اللي هي critère de Riemann. Premièrement شنو غنشوفوا Riemann. D'accord, ou bien critère de Riemann. واضح. بالنسبة للكريتير دو ريمان غنشوفوا intégral généralisé ou bien critère de Riemann en 0 et en plus l'infini. Donc في الأول غادي نشوفوا intégral généralisé de Riemann en 0. D'accord. Donc بالنسبة l'intégral généralisé de Riemann en 0 غنحاول نكتبو هنا باش يقدني. دونك كيقول لك اسيدي بلي l'intégral من A 0 ou bien من 0 ل A. D'accord, l'intégral من 0 ل A ou le B c'est la même chose ديال dt sur t à la puissance alpha. إلا كان عندك واحد الانتجرال سيكريسو هاد لا فورم هادي ياك. هاد الانتجرال غادي يكون converge إلا كان alpha inférieur à 1. d'accord. وغادي يكون diverge إلا كانت alpha supérieur ou égal à 1. بالنسبة لهاد الانتجرال هذا يا إما غادي يكون converge سيفير هي converge غادي يجي شفناها هنا. إلا كانت alpha مالها supérieur à 1. d'accord. غتكون ou bien inférieur à 1 إلا كانت alpha inférieur à 1. وبالنسبة للكا الثاني غيكون diverge ولا هاد الانتجرال غيكون diverge إلا كانت alpha supérieur ou égal à 1. واضح. دونك هو نورمالمون راه ما كيعطيش لك مكتوب بهاد لا فورم هادي، مي انت خاصك تحولو لهاد لا فورم. الا عطاك انتجرال ou bien critère de Riemann خاصك تردو سيكريسو هاد لا فورم الانتجرال من 0 ل b dt sur t à la puissance alpha. وكتشوف هاد الفا شحال كيساوي. الا كان inférieur à 1 راه converge strictement inférieur à 1 راه converge، وإلا كان supérieur ou égal à 1 راه diverge. واضح. اجيو معايا دابا critère de Riemann ou bien intégral généralisé de Riemann en plus l'infini. Intégral généralisé de Riemann intégral généralisé de Riemann en plus l'infini. واضح. دونك الا كان عندي واحد الانتجرال سيكري سو هاد لا فورم هادي الانتجرال من a plus l'infini de dt sur t à la puissance alpha. هذا العكس ديال هذا صافي. سيتادير باللي غادي يكون converge هاد الانتجرال هذا غادي يكون converge سي alpha strictement supérieur à 1. C'est alpha est strictement supérieur à 1. وغادي يكون diverge si alpha inférieur ou égal à 1. هو نورمالمون كيف ما قلت لكم راه في لي زيكزارسيس غادي تشوفوا كيفاش كنحاولوا هذاك الانتجرال دو ريمان اللي غيعطيوني نردو سيكريسو هاد لا فورم في التمارين راه غادي نوريكم كيفاش. داكور. دونك دابا ندوزو
لواحد لانتيغرال اخر اللي هو سيكري سو هاد لا فورم هادي. دونك الا كان عندك واحد لانتيغرال كيتكتب على هاد الشكل هذا، لانتيغرال من ا ل بي ديال دي تي سور، دونك هذا اون زيرو هذا اون بلس لانفيني. هنا كيكون عندك دو بورن من ا ل بي، داكوغ، ديال بي موان تي على بويسونس الفا. هذا حتى هو غادي يكون كونفيرج او بيان ديفيرج. امتى غادي يكون كونفيرج وامتى غادي يكون ديفيرج. الوغ قلنا غيكون كونفيرج الا كانت هاد الفا هادي بي موان تي على بويسونس الفا، الا كانت الفا انفيريور ستريكتومون ا 1. داكوغ، دونك هاد لانتيغرال هذا غيكون ديفيرج ou bien converge الا كانت الفا strictement inférieur à 1. وغادي يكون ديفيرج si alpha supérieur ou égal à 1. D'accord, donc هذه هي الكريتير de Riemann. واضح؟ غنشوفوا واحد ليكزيرسيس ابليكاسيون، نديروا واحد لي زابليكاسيون. يلا شوفوا معايا ابليكاسيون 1. ابليكاسيون 1 دونك في لابليكاسيون 1 عندي لانتيغرال من جوج بلس لانفيني، من جوج بلس لانفيني ديال دي تي sur t moins 1 à la puissance alpha sur t moins 1 à la puissance alpha. D'accord, donc انا غندير étude لهاد الانتيغرال هذا. واضح؟ دونك خاصني ندير مثلا نديرو هنا او كاري ولا. داكوغ، دونك هنا انا شنو عندي دي تي سور تي موان 1، ولكن في ريمان راه ما كايناش هنا تي موان 1. داكوغ، بالنسبه لهادي راه حنا دابا هنا في هاد الكا هذا عندي واحد لانتيغرال اون بلس لانفيني، سيتادير هذا خاصني نردو ماشي تي موان 1، خاص يبقى عندي غير تي ولا اكس ولا شي حاجه بحال هكا. داكوغ، دونك اشنو غنديرو؟ فوالا غنديرو ان شونجمون دو فاريابل. صافي اون بوز اشنو؟ اون بوز اشنو غادي نحط؟ غادي نحط باللي تي موان 1 اشنو كيساوي؟ غيساوي لك اكس. داكوغ، دونك غادي نبوزي باللي تي موان 1 ايكال اكس، اكس ايكال t moins 1. c'est-à-dire بلي dx غتكون هي dt. d'accord, donc dx égale dt. toujours فاش كندير ان شونجمون دو فاريابل نحدي مع لي بورن. داكوغ، راه غنبدل لي بورن. دونك منين عطيت انا x هي t moins 1، الا كانت t égale 2 x شحال غتساوي؟ غتساوي 1. دونك si x ou bien si t égale à 2, c'est-à-dire x غتساوي 1. وإلا كانت si t égale plus l'infini، donc x حتى هي شحال غتساوي؟ plus l'infini. هنا t عطيتها جوج، x غتكون هي جوج ناقص واحد هي واحد. وإلا كانت t égale plus l'infini x غتكون هي بلس لانفيني موان 1، سيتادير هي بلس لانفيني. صافي، دونك غيولي عندك اشنو؟ غيولي عندك لانتيغرال من واحد بلس لانفيني ديال اش؟ ديال دي تي سور او بيان ديال دي اكس، ديال دي اكس، ديال دي اكس سور اكس على بويسونس الفا. دونك انا رديتو سيكري سو فورم
ديال انتغرال دو ريمان داكوغ. دونك هذا على حساب لا فالور ديال الفا. انا عطيتكم الكا جينيرال هنايا، يقدر هنا يعطيك او كاري مثلا داكوغ. مثلا سي الفا ايكال 2 سوبوزون سي الفا ايكال 2 مثلا ياك. اش غتكون عندك؟ غتكون عندك لانتيغرال من واحد بلس لانفيني ديال دي دو اكس سور اكس او كاري مالها اي كونفيرج ولا ديفيرج. هنا الفا ايكال 2 كبر من واحد. اجيو معايا اشنو قلنا؟ لانتيغرال من ال بلس لانفيني كونفيرج سي الفا سوبيريور ا 1 داكوغ. دونك هذاك غيكون اي كونفيرج كار الفا ايكال 2 supérieur à 1. هادشي d'après Riemann entre parenthèses d'après critère de Riemann, d'après critère de Riemann. D'accord, donc on va faire des autres exemples.